طلع البدر علينا من ثنيات يدها، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير ذا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دا. طلع النور المبين، نور خير المرسلين، نور أمن وسلام، نور حق ساقه الله تعالى رحمة للعالمين، فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله دا. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير دا. مرسل بالحق جاء، نطقه وحي السماء، قوله قول فصيح يتحدى البلغاء، فيه للجسم شفاء، فيه للروح دواء. أيها الهادي سلاما ما مطلق العاني الأسير، مرشد الساعي إذا ما أخطأ الساعي المسير، دينه حق صراح، دينه ملك كبير، هو في الدنيا نعيم وهو في الأخرى. شرفت المدينة، مرحبا يا خير دا. هات هدي الله هات، يا نبي المعجزات، ليس
للاتي مكان ليس للعزى ثبات. وحد الله ووحد شملنا بعد الشتات. أنت ألفت قلوبا شفها طول الصراط. حسن يا رب لنا الخلق فالعبد بأخلاق سبق. أنفيت على الحسن العبق فالورد تضوع وعتنق. حسن يا رب لنا الخلق طهر فلا خلد مقعده في قربك أحمد ملتحقا. من كان له خلق
حسن سيكون الأقرب في الرفقاء. بيت على الحصن العبقى فالورد تضوع وتنقى. حسن يا رب لنا الخلقى طهره فلا يحوي نزقا. كم أثنى الله على خلق في أحمد أصدق من صدقا. قد أدب ربي مرسله هو أكرم من ربي خلقا. بيت على الحصن العبقى فالورد تضوع وتنقى. حسن يا رب لنا الخلقى طهره فلا يحوي نزقا. هو رحمة أمته أبدا وسراج النور قد اتلقى. خلق القرآن شميلته فضل الرحمن به رزقا. بيت على الحصن العبقى فالورد تضوع وتنقى. حسن يا رب لنا الخلقى طهره فلا يحوي نزقا. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. يسعد فؤادي كلما ذكر الحبيب ترنما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. نبي رب العالمين الصادق الهادي الأمين الطاهر الدمث الذي للحق صار معلما. للحق صار معلما. ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام. هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام. هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم
وبحبه من لا يهين. والله جل جلاله صلى عليه وسلم لمحمد خلق عظيم وبحبه من لا يهين. والله جل جلاله صلى عليه وسلم صلى عليه وسلم. ذاك الذي ذاك الذي رب العلا الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق محمد أنشأك ربي رحمة للعالمين. يا سيد الأخلاق يا نور الزمان يا من نرى في هديه بر الأمان. أنت النبي الهاشمي محمد أنشأك ربي رحمة للعالمين. أنت الحبيب المصطفى أنت الأمين يا خير خلق الله خير المرسلين يا من إله الكون قد أوحى له بالنور والإسلام والحق المبين. ميزتنا بالدين من بين
جابك الله خير رسالة فيها قطعت الشك بالأمر اليقين، علمتنا حسن الفضائل والقيم، ميزتنا بالدين من بين الأمم. لما حباك الله خير رسالة فيها قطعت الشك بالأمر اليقين. أنت حبيب المصطفى، أنت الأمين، يا خير خلق الله خير المرسلين، يا من إله الكون قد أوحاله بالنور والإسلام والحق المبين. وهو مشكاة الفضيلة والمعين لليتامى والنساء والضعفاء، رفقه بل للخلائق أجمعين، للطيور ووكرها وصغارها، للحياة ومن يصلي على الأمين. حبه لا ينتهي، فمحمد قد تجلى رحمة للعالمين. من كمثل محمد يختار في كفة التوحيد والحق المبين. في تحيات الوجود محمد، في ابتهالات المآذين والحنين، في قلوب المسلمين وسعيهم أن تراه قلوب غير المسلمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. ليتنا كنا فداء الدمع الذي ساح من عيني أجل المرسلين، غاب عن أنظاره أحبابه، بل ووارى الترب أهلا وبنين، صابرا يهجى ويؤذى بينما قلبه يكوى لحال الآخرين، إذ يرى أصحابه ألما وهم في مكابدة الجراح معذبين. من كمثل محمد يختار في كفة التوحيد والحق المبين. في تحيات الوجود محمد،
في ابتهالات المآلم والحنين في قلوب المسلمين وسعيهم أن تراه قلوب غير المسلمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. ليتنا كنا وقاء دمائه وهي تروي الأرض صبرا ويقين. رب إن بك لم يكن غضب علي لا أبالي يا رجا المستضعفين. جاءت الدنيا له طوعا فلم يفترش إلا حصيرا للسنين. فارق الدنيا فهد قلوبنا يا فداه وملكه درع رهيب. من كمثل محمد يختار في كفة التوحيد والحق المبين. في تحيات الوجود محمد في ابتهالات المآذن والحنين. في قلوب المسلمين وسعيهم أن تراه قلوب غير المسلمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. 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 قمري الوجه محياه وبهي الطلة لقياه. هو أعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسماه. معتدل القامة مرتسم والضاء الغرة مبتسم. وكأن النور ومشرقه من وجه الهادي مسرى. صلوات الله على الهادي أرسلها من نبض فؤادي. صلوات تسمو بشذاها ويطيب الكون بذكرها. قمري الوجه محياه وبهي الظلة لقياه. هو أعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسمى. صلوات الله على الهادي يرسلها من نبض فؤادي. صلوات تسمو صدوقا كان بذمته
القلب بأمتي وصبرا كما أسقوه أنا بأبي وبأمي رغياه. قمري الوجه محياه وبهي الطلة لقياه، هو أعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسماه. قمري الوجه محياه وبهي الطلة لقياه، هو أعظم خلقا وحبيب الله مسمى. صلوات الله على الهادي أرسلها من نبض فؤادي، صلوات تسمو بشذاها ويطيب الكون بذكره. هو مسك لختام الرسل وشفيعي في يوم الفصل، ولكل العالم إكراما أرسله الله وسواه. صلوات الله على الهادي أرسلها من نبض فؤادي، صلوات تسمو بشذاها ويطيب الكون بذكره. قمري الوجه محياه وبهي الطلة لقياه، وأعظم من خلقوا خلقا وحبيب الله مسماه. صلوات الله على الهادي أرسلها من نبض فؤادي، صلوات تسمو تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد طريقه الزموا، هو المعلم صلوا وسلموا على محمد رسولنا الحبيب، بنوره نطيب وشوقنا الرغيب إلى محمد، قد بدل الظلام وجاد بالسلام لكافة الهنام، أتى محمد. ديلا جلاليا ديالا غورو سلاوا دان سلا كات اسمها ما
قصتي بحب قدوتي سعيا لجنتي قرب محمد أهدي مودتي أصون نظرتي رجاء رؤيتي يوما محمد مكرم كريم مسامح رحيم لضمة اليتيم يدا محمد هداه أقتفي له حب الوفي أسمو لأن في قلبي محمد حبا تبسموا خيرا تكلموا وجودوا وارحموا كما محمد خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام يجيبك ربي لما ترتجي فأنت المشفع يوم القيامة شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام يهيبك ربي لما تنهي فأنت المشفع يوم القيام شفيع الخلائق شفيع الخلائق شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام شفيع الخلائق خير الأنام عليك الصلاة عليك السلام يهيبك ربي لما ترتجي فأنت المشفع يوم القيام فكل نبي بهذه الرحال لديه دعاء له مستجاب وأنت الحبيب نبي الكتاب حفظت الدعاء لهذا المقام وحوضك طهر به سلسبيل لكل التقاة بماء عليل ولا للطغاة بهذا السبيل فذاك السبيل عليهم
حرام. شفيع الخلائق خير الأنام. عليك السلام شفيع الخلائق خير الأنام. عليك السلام يجيبك ربي لا تنتهي. فأنت المشفع يوم القيامة. شفيع الخلائق خير الأنام. قبل لا يسجد احجاجي على الثرى اللي تسامى بالنبي احمد. قصة مسجد نبيك نادم اللاجي عن كل جرح وحزن وهاجس اسود. قدست نورك وغيره مظلم وداجي واخلصت في عبادتك يا خالقي. فاشهد اشعلت شمسي وغيظك يطفي سراجي. وانت الوحيد الذي على الضرر تحمد. انتبت عن مدخلي يا طيب مخراجي. انتبت عن مدخلي يا طيب مخراجي. انتبت عن مدخلي يا طيب مخراجي. انت
تبت عن مدخلي يا طيب مخراجي. أموت ولد وموت برحمتك ولد. وانا في عزتك ناجي، ولو كنت انا البحر مالي عزتك بنفد. خمسين حول مريض الطرف وعلاجي، في ركعتين تداوي قلبي الارمد. يا اهل المدينة سلام كثر ما هاجي، نسيم صبح وناحر راعبي وغرد. على الذي له فعال الفلك معراجي، نبينا اللي اصطفاه الخالق الأوحد. قلبي سجد لك قبل لا يسجد حجاجي، قلبي سجد لك قبل لا يسجد حجاجي، قلبي سجد لك قبل لا يسجد حجاجي، قلبي سجد لك قبل لا يسجد حجاجي. على الثرى اللي تسامى بالنبي أحمد، أنزل القرآن فيها وروح القدس جبريل. يعود الحي لي كتبا له العودة وتيسير السبيل. وقفة يا لها والله من وقفة مهيب، لدى طه المهيب. قلوب الناس من خلاقها فيها قريبا، وهو
تاج من آثار عفوه ومن رحمته اكليل. عسى حسن النصيب هنا يرتاح عرف المصطفى ونشم طيبة ويا محسن وطيب هنا نور السماء لتنطفي فيه أنوار القنادي. عسى المخطي يصيب وتتحرر من الأعذاب فلسطين السليمة وكل موطن سليم وتتلاقى قلوب الناس عالحق لا عالقال والقيم. يعود الحي اللي كتبت له العودة وتيسير السبيل. وطن له عشق القلوب وعشقه بين الجوانح دائما غلاب. عن مكة باح النبي بحبه علم العظيم الواحد الوهاب. بين الجوانح دائما غلاب. عن مكة باح النبي بحبه علم العظيم الواحد الوهاب. أنت الأحب من البلاد لقلبه فهواك بين ضلوعه والثاب. فصباه قد قضاه في جنباتها وشبابه في حبها جواب. هي إلفه وهو الوفي لإلفه وهو المحب لرملها أواب. وطن له عشق القلوب وعشقه بين الجوانح دائما غلاب. عن مكة باح النبي علم العظيم الواحد الوهاب.
إن غاب عنها في الرضاعة شده من حبها لرجوعه أسباب، أو غاب عنها في التجارة حركت أشواقه فإذا بها تنساب. لو لم يكن قد أخرجوه لظل في أرجائها وفداؤه الأصحاب. الجوارح دائما غلاب، عن مكة باح النبي بحبه، علم العظيم الواحد الوهاب. قد ظل يذكرها يحن لكعبة سكنت فؤادا دونها الأنساب. وعد من الله القدير يرده لمعاده من حوله الأحباب. وطن له عشق القلوب وعشقه بين الجوانح دائما غلاب. وطن له عشق القلوب وعشقه بين الجوانح دائما غلاب، عن مكة باح النبي بحبه، علم العظيم الواحد الوهاب. لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه، اللهم صلي عليه. لما تيجي سيرة النبي نبدأها بالصلاة عليه، اللهم صلي عليه. اسم النبي اللي دعا لينا وادعوا في الجنة يصلي بينا، صلوا عليه الخير يجينا، اللهم صلي عليه. صلوا على اللي هيشفع فينا لما بنصلي على نبينا، بيصلي بيها الله علينا، اللهم صلي عليه. لما نسمع اسم النبي لازم نصلي عليه، اللهم صلي عليه. لما تيجي سيرة النبي نبدأها بالصلاة عليه، اللهم صلي عليه، اللهم صلي عليه. عيون الأفاعي الرؤوس العطاري، oh.
كأن نجوما أو مضت كأن نجوما أو مضت في الغياهب عيون الأفاعي أو رؤوس العقارب عيون الأفاعي أو رؤوس العقارب كأن نجوما أو مضت في الغياهب عيون الأفاعي أو رؤوس العقارب عيون الأفاعي أو رؤوس العقارب إذا تشغلني عني وعن كل راحتي مصائب تطفو مثلها في المصائب هل من ناصر أو مساعد ألوذ به من خوف سوء العواقب فلست أراه إلا الذي فلق النوى فلست أراه إلا الذي فلق النوى هو الواحد المعطي كثير المواهب هو الواحد المعطي كثير المواهب فلست أراه إلا الذي فلق النوى الواحد المعطي كثير المواهب هو الواحد المعطي كثير المواهب ومعتصم المكروب بكل غمرة ومنتجع الغفران من كل هائب مجيب دعاء المضطر عند دعائه ومنقذه من معضلات النوائب.
عيد الغرام في زجرة بعد موتهم لفصل حقوق بينهم ومطالب. ففي ذلك اليوم العصيب ترى الورى سكرى ولا سكر بهم من مشارب. رفاتا عراتا خاشعين لربهم فيا ويح ذي ظلم رهين المطالب. يأتوا لنوح والخليل وآدم وموسى وعيسى عند تلك المتاعب. لعلهم أن يشفعوا عند ربهم لتخليصهم من معضلات المصاعب. فما كان يغني عنهم عند هذه نبي ولم يغفرهم بالمآرب. هناك رسول الله يأتي لربه ليشفع لتخليص الورى من متاعب فيرجع مسرورا بنيل طلابه. أصاب من الرحمن أعلى المراتب سلالة إسماعيل والعرق نازع وأشرف بيت من لؤي بن غالب. إشارة عيسى والذي عنه عبر بشدة بأس بالضحوك المحارب. ومن أخبروا عنه بأن ليس خلقه بفظ وفي الأسواق ليس بصاخبي ودعوة إبراهيم عند بنائه بمكة بيتا فيه نيل الرغائب جميل المحيا أبيض الوجه ربعة جليل كراديس أزج الحواجب صبيح مليح أدعج العين أشكل فصيح له الإعجام ليس بشائب هناك رسول الله يأتي لربه ليشفع لتخليص الورى من متاعب فيرجع مسرورا بنيل طلابه. أصاب من الرحمن أعلى المراتب سلالة إسماعيل والعرق نازع وأشرف بيت من لؤي بن غالب. بشارة عيسى بأس بالضحوك المحارب. ومن أخبروا عنه بأن ليس خلقه بفظ وفي الأسواق ليس بصاخب ودعوة إبراهيم عند بنائه بمكة بيتا فيه نيل الرهائب جميل المحيا وجه ربعة جليل كراديس أزج الحواجب صبيح مليح أدعج العين أشكل فصيح له الإعجام ليس بشائب Mm-hmm.
أحسن خلق الله خلقا وخلقة وأنفعهم للناس عند النوائب وأجود خلق الله صدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب وأحسن خلق الله خلقا وخلقة وأنفعهم للناس عند النوائب وأجود خلق الله صدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب وأعظم حر للمعالي نهوضه إلى المجد سام للعظائم خاطبي ترى أشجع الفرسان لال بظهره إذا احمر بأس في بئس المواجب وأحسن خلق نوائب وأجود خلق الله صدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب عقلهم ولم يذهبوا من دينه بمذاهبي فما زال يدعو ربه لهداهم وإن كان قد قاس أشد المتاعب وما زال يعفو قادرا عن مسيئهم كما كان منه عند جبذة جاذبي وما زال طول العمر لله معرضا عن البسط في الدنيا وعيش المزارب وأحسن خلق الله خلقا وخلقة وأنفعهم للناس النوائب وأجود خلق الله وأبسطهم كفا على كل طالب بديع كمال في المعالي فلا امرؤ يكون له مثلا ولا بمقارب أتانا مقيم الدين من بعد فترة وتحريف أديان وطول مشاغب وأحسن خلق الله خلقا وخلقة وأنفعهم للناس عند النوائب وأجود خلق الله صدرا ونائلا وأبسطهم كفا على كل طالب Oh.
بربهم وفيهم صنوخ من وخيم المثالب ودينهم ما يفترون برأيهم كتحريم حامي واختراع السوائب ويا ويل قوم حرفوا دين ربهم وأفتوا بمصنوع لحفظ المناصب دينهم ما يفترون برأيهم كتحريم حام واختراع السوائب ويا ويل قوم حرفوا دين ربهم وأفتوا بأفتوع لحفظ المناصب ويا ويل من أطاه بوصف نبيه فسماه رب الخلق إطراء خائبين ويا ويل قوم قد أبار نفوسهم تكلف تزويق وحب الملاعب ويا ويل قوم قد أخف عقولهم تجبر كسرى واصطلام الضرائب فأدركهم في ذاك رحمة ربنا أدركهم في ذاك رحمة ربنا وقد أوجبوا منه أشد المعايب فأرسل من عليا قريش نبيه ولم يكف ما قد بلوه بكاذب ومن قبل هذا لم يخالط مدى سأل يهودي ولم يقرأ لهم خط كاتب يا ويل قوم يشركون بربهم وفيهم صنوخ من وخيم المثالب دينهم ما يفترون برأيهم كتحريم حام واختراع السوائب ويا ويل قوم حرفوا دين ربهم وأفتوا بمصنوع لحفظ فأوضح منها جل الهدى لمن اهتدى ومن بتعليم على كل راغب وأخبر عن بدء السماء لهم وعن مقام مخوف بين أيدي المحاسب وعن حكم رب العرش فيما يعينهم وعن حكم التروى بحكم التجارب بحكم التجارب فأوضح منها جل الهدى لمن اهتدى ومن بتعليم
مخوف بين أيدي المحاسب وعن حكم رب العرش فيما يعينه وعن حكم ترى بحكم التجارب وأبطل أصناف الخلق وأبادها وأصناف بغي للعقوبة جالبي ونشر من أعطى الرسول قياده بجنة تنعيم وحور كواعب وأبطل أصناف الخنا وأبادها وأصناف بغي للعقوبة جلبي وبشر من أعطى الرسول قياده بجنة تنعيم وحور كواعب وأوعد من يأبى عبادة ربه عقوبة ميزان وعيشة قاطب فأنجى به من شاء ربي نجاته ومن خاب فلتندب شر النوادب وأوعد من يأبى فأنجى به من شاء ربي نجاته ومن خاب فلتندبه شر النوادب فأشهد أن الله أرسل عبده بحق ولا شيء هناك برائب وقد كان نور الله فينا لمهتد وصمصام تدمير على كل ناكب على كل ناكب فأشهد أن الله أرسل عبده بحق ولا شيء هناك برائب وقد كان نور الله فينا لمهتد وصمصام تدمير على كل ناكب على كل ناكب وأقوى دليل عند من تم عقله على أن شرب الشرع أصفى المشارب أصفى المشارب تواطؤ عقول في سلامة فكره على كل ما يأتي به من مطالب من مطالب فأشهد أن الله أرسل عبده بحق ولا شيء هناك برائب وقد كان نور الله فينا لمهتد وصمصام تدمير على كل ناكب على كل ناكب سماحة شرع في رزانة شرعة وتحقيق حق في إشارة حاجب مكارم أخلاق وإتمام نعمة
نبوة تأليف وسلطان غالب نصدق دين المصطفى بقلوبنا على بينات فهمها من غرائب فأشهد أن الله صدق قوله رواها ويروي كل شذ وشائب ومن ذاك كم أعطى الطعام لجائع وكم مرة أسقى الشراب لشارب كم مرة أسقى الشراب لشاربي وكم من مريض قد شفي من دعائه وإن كان قد أشفى لوجبتي واجبي كم مرة أسقى الشراب لشاربي وكم من مريض قد شفي من دعائه وإن كان قد أشفى لوجبتي واجبي ودرت له شاة لدى أم معبد حليبا ولا تسطاع حلبة حالبي وقد ساخ في أرض حصان سراقة وفيه حديث عن براء بن عازب وقد فاح طيبا كف من مس كفه وما حل رأسا جنس شيب الذوائب براهين حق أوضحت صدق قوله براهين رواه ويروي كل شبب وشائب ومن ذاك كم أعطى الطعام لجائع أسقى الشراب لشاربي وألقى شقي القوم فوق جزورهم على ظهري والله ليس بعازبي فألق ببدر في قليب مخبث وعم جميع القوم شؤم المداعب وأخبر أن أعطاه مولاه نصرة
ورعبا إلى شهر مسيرة ساربي فأوفاه وعد الرعب والنصر عاجلا وأعطى له فتح التبوك ومارمي براهين حق أوضحت صدق قوله وشائب وشائب ذاك كم أعطى رجاعنا وكم مرة أسقى الشرام لشاربي وأخبر عنه أن سيبلغ ملكه إلى ما رأى من مشرق ومغارب وكم مرة الشرام لشاربي وأخبر عنه أن سيبلغ ملكه إلى ما رأى من مشرق ومغارب فأسفل رب الأرض بعد نبيه فتوحا تواري ما لها من مناكب رواه ويروي كل شبب وشائب وشائب ذاك كم أعطى الطعام لجائع لجائع وكم مرة أسقى الشرام لشارب وكلمه الأحجار والعجم والحصى وتكليم هذا النوع ليس برائب وحن له الجذع القديم تحزما فإن فراق الحب أدهى المصائب وكلمه الأحجار والعجم والحصى وتكليم هذا النوع ليس برائب وحن له الجذع القديم تحزنا فإن فراق الحب أدهى المصائب وأعجب تلك البدر ينشق عنده وما هو في إعجازه من عجائبي عجائبي وشق له جبريل باطن صدره لغسل سواد بالسويداء لازبي وأسرع على متن البراق إلى السماء فيا خير مركوب ويا خير راكب
وكلمه الأحجار والعذر والحصى وتكليم هذا النوع ليس برائبي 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 وحن له الجذع القديم تحزنا فإن خراط حب أدهى المصائب خصيم تمادى في مراء المطالب براعة أسلوب وعجز معالم بلاغة أقوال وأخبار غائب وسماه رب الخلق أسماء مدحة تبين ما أعطى له من مناقب رؤوف رحيم أحمد ومحمد مقفا ومثضال يسمى بعاقب وكلمه جاهلية يقود ببحر زاخر من كتائب يقوم لدفع البأس أسرع قومه بجيش من الأبطال غر السلاهب أشداء يوم البأس من كل باسل ومن كل قرم بالأسنة لاعبي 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 توارثوا إقداما ونبلا وجرأة نفوسهم من أمهات النجائب وكلمه الأحجار والعذر والحصى والحصى وتكليم هذا النوع ليس برائبي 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 وحن له الجمع القديم تحزنا تحزنا فإن فراق الحب أدى جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمرهم قويما على إرغام أنف النواصب جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا له خير صاحبي خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمره لا زال أمره قويما على إرغام أنف النواصب ثلاث خصال من تعجيب ربنا نجابة أعقاب لولي طالب
خلافة عباس ودين نبينا تزايد في الأقطار من كل جانب يؤيد دين الله في كل دورة عصائب تتلو مثلها من عصائب جزى الله أصحاب النبي محمد جميعا كما كانوا خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمرهم قائما على عظام أنف النواصب فمنهم رجال يدفعون عدوهم بسمر القنا والمرهفات القواضي ومنهم رجال يغلبون عدوهم بأقوى دليل مفحم للمغاضب ومنهم رجال بينوا شرع ربنا وما كان فيه من حرام وواجب ومنهم رجال يدرسون كتابه بتجويد ترتيل وحفظ مراتب ومنهم رجال فسروه بعلمهم وهم علمونا ما به من غرائب جزى الله أصحاب النبي محمد كما كانوا له خير صاحبي خير صاحبي وآل رسول الله لا زال أمره قائما على إرغام أنف النواصب ومنهم رجال بالحديث تولعوا وما كان فيه من صحيح وذاهب صحيح وذاهب ومنهم رجال مخلصون لربهم بأنفسهم خصبوا البلاد الأجاد ومنهم رجال يهتدى بعظاتهم قيام إلى دين من الله وصف على الله رب الناس حسن جزائهم بما لا يوافي عنه على الله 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 على فمن شاء فليذكر جمال بثينات ومن شاء فليغزل بحب الربائب سأذكر حبي للحبيب محمد إذا وصف العشاق حب الحبائب فمن شاء فليذكر جمال بثينات ومن شاء فليغزل بحب الربائب سأذكر حبي حبيبي محمد إذا وصف العشاق حب الحبائب ويبدو
حياه لعيني في الكرام نفسي أفديه إذن والأقارب وتدركني في ذكره قشعريرة من الوجد لا يحويه علم الأجانب فمن شاء فليذكر جمال حسينة ومن شاء فالعشاق حب الحبائب وألفي بروحي عند ذلك عزة وأنسا وروحا فيه وثبة واثير وإنك أعلى المرسلين مكانة وأنت لهم شفع وهم كالثواقب وصل لإلهي كلما ذر شارق على خاتم الرسل الكرام الأطيب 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 أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق صلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك صلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك صلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق صلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك أصلي بقلبي وأعماق حبي وأمشي وأنت الضياء لدربي أصلي عليك أصلي بقلبي وأعماق وأمشي وأنت الضياء لدربي صلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك أصلي ونور الهدى ساطع من يديك وكل حنين وشوق إليك صلي عليك ونور الهدى ساطع من يديك وكل حنين وشوق إليك كل
وشوق إليك أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك أصلي عليك رفعت المنارات للحائرين ونورت بالحق للعالمين صلي عليك رفعت المنارات للحائرين ونورت بالحق للعالمين كل الوجود صلاة وشوق إليك أصلي عليك وكل الوجود صلاة وشوق إليك أصلي عليك ووحي السماء لمن راحتيك وكل البرايا صلي عليك صلي عليك ووحي السماء غل من راحتيك وكل البرايا تصلي عليك صلي عليك وكل الوجود صلاة صلاة وشوق إليك شرفت المدينة مرحبا يا خير دار طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع طلع النور المبين نور خير المرسلين نور أمن وسلام نور حق ويقين سقاه الله تعالى رحمة للعالمين فعلى البر شعاع وعلى البحر شعاع ما دعا لله داع المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع شرفت المدينة مرحبا يا خير داع مرسل بالحق جاء نطقه وحي السماء قوله
الفصيح يتحدى البلغاء فيه للجسم شفاء فيه للروح دواء أيها الهادي سلاما ما وعد القرآن مطلق العاني الأسير مرشد الساع إذا ما أخطأ الساع المسير دينه حق صراح دينه ملك كبير هو في الدنيا نعيم وهو في الأخرى متاع وعلى علينا من ثنيات الوداع وداع الشكر علينا مدعا لله داع أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع مرحبا يا خير داع بعد كمان يموت
عائشة ما مد دماغ في حضنها بعد مشاور للسماء طمن حبيبته قال لها عند الرفيق الأعلنا بكى الصحابة بأعلى صوت أبو بكر صاحبه قال لهم من كان بيعبد صاحبي مات والله حي لا يموت. يا رب صل على النبي وسلم عليه، خلي دعائي ولهفتي ليه يوصله. كان نفسي أقول له بحبه فعلا قد إيه، وإزاي دموعي إن جابه سيرته بينزل. اللهم اجعل صلاتك ورحمتك وبركاتك على سيدنا. اللهم اجعل صلواتك ورحمتك وبركاتك على سيد المرسلين وإمام المتقين وخاتم النبيين محمد عبدك ورسولك إمام الخير وقائد الخير ورسول الرحمة. اللهم بعثه مقاما محمودا يغبطه به الأولون والآخرون. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تقبل شفاعة محمد الكبرى وارفع درجته العليا وأعطه سؤله في الآخرة والأولى كما آتيت إبراهيم وموسى عليهما الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل صلاتك ورحمتك وبركاتك على سيدنا محمد يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قال النبي صلى الله عليه وسلم من صلى علي صلاة صلى الله